سؤال، ابو المرطبات بالشتاء شو يبيع؟ اني اقول لكم شي يبيع، يبيع اطيب الحلويات اللي تخليكم دافين طول الشتاء، مثل الكريب واللقيمات والوافل والبانكيك. بس هذا الطبق كلش رهيب، اسمه سوشي كريب، محشي مكسرات، طعمه خيال، وال mini pancake تجيكم بكل النكهات، طعم يموت. بالمختصر كل اطباقهم راقية لان يستخدمون مواد اصلية ومن شركات معروفة. اما اللقيمات حرفيا خرافية، تكون مقرمشة من الخارج ومحشية بالصوص اللي تحبوه من الداخل، بحيث من تاكلها يصير مهرجان نكهات. وعصير الموز والحليب بالنوتيلا يا اخي طيب طيب طيب، والكوكتيل هم كلش طيب، واذا عرفتوا مكوناته راح يكون مجاني. طبعا انا وبلال نزلنا كل الاطباق وخلصناها كلها، قد ما طيبة واسعارهم مناسبة. يعني هذا الكريب ب3.5 بس، ومتروس نوتيلا اصلية. واللي يحب الايس كريم بالشتاء موجود عندهم اكيد، اطباقهم رهيبة واسعارهم مناسبة، تلقونها يم ايس كريم 99، عنوانه شارع فلسطين قرب ساحة بيروت مقابل كوفي بطه. انا علي فود.